وبعدين وش جابه هنا؟ يعني استحي من نفسك على تصير طفولتك. ترى براسي. يقول بس انتبهوا لي شوية. انا اليوم جماعتكم اللي صار سوء تفاهم بين احمد وعلاوي، هم اصدقاء من الطفولة واحنا ما نريد ينفصلون بعض. بلال، ماكو اي سوء تفاهم بالنسبة لي احمد، احنا اصدقاء و ايش الموضوع بالنسبة لي خلاص انتهى، علاقتنا خلصت. اخذ رايهم وحتى من ارتاح. هنو بليز، انت خلقت مشكلة من لا شيء. هنو بليز قلوا للتريد يصير حتى يكون موجود سوء تفاهم وتبقى وحتى نفترق. لا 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 لكن انت في البيت علينا الخوة ولا اعرف حتى تتصل تعتذر مني بسبب تصرفاتهم. تعبت الام مثل ما لكن اذا عرفت شيء واحد بس، تعبت الام انك سمعت كلمة غيرك علي، لكن الشيطان واحد ما قدر يفرقنا، ما قدر يفرقنا. تفتهم شنو؟ فكيف الشياطين الحسرة تدفع بحسرة حتى تقطع علاقتنا مستمرة. اما الفلح ما عندها غيره انت صح وتحكي ويا الفار، لكن يبقى الفقير صاحب فضل عليكم. مو صافي لأن لو نفعت وجود الفقير بل يطعن ما كان الشجرة. وصلت لهذه الدرجة من الترافه. القمون بقفايز ترحب وعطار. مع الاسف خلقوا لعبه يحركوها بايديهم مثل ما يحبون. تضحك؟ متأكد مثل ما غيرون علي راح يغيرون عليك. انا رايح بس صدقني راح تتندم والله. تتندم. واقف علي، انت ما تطلع برا، هم يطلعون برا برا، ما تندمون. يلا يجوني ولو بزوت رزق فاهم شوف شوف بالموادع غشيم وما اخذت عمره، اخذ رايهم اخذ رايهم حتى بنريد الردان. النفس لو ما رضوا يتعبوا ما جره. شمس البصرة من تطلع تنشف. الحمد لله على السلامة شباب، انت شخص وقت حياتكم للموت. ويجي نصويح بسواح بالمرة. اوقف بالشمس على السلامة شباب. كل شي هون بس لا تعرق العشرة، بس لا تعرق العشرة. فطيرة متعيد من يجون ضيوف وتهلهل لحد ما تترس السفرة. الما شاب دفوت ببيت اهله يرتاح.